كيفاش اخويا احمد صحاب Free Fire؟ كي درتي ليها؟ كيك الفلوس كي CIP حبس. انا بديت في Twitch. Twitch كنت نتخلص فيه 3000 درهم، 2000 درهم، 1500 درهم. الدراري كانوا قدامي في Twitch راه عارفين كنا تنتخلصوا من les subs. ال sub هو بحال قلتي واحد الانسان تيجي لك ماشي متابعه ولكن تيجي لك suivre. Ça veut dire انا انسان انت تنبغيك لوجه الله، تتجلس معايا 6 سوايع، 7 سوايع، تضحكني، تنكون خدام طالقك clown، تنشد بك الستون بحال قلتي شي قشيعه تاع الزيتون ولا شي كارو، تتعجبني. هاكا خويا عطيتك واحد 1000 ريال cadeau، عاونتك بها حيت انت اصلا خدام وعرفتك انت تابعك connexion وعندك الضو وعندك الانترنت. كاينين دراري يلاه بداو اللي شجعوهم عطا الله. الدراري اللي بادين كاين اللي شاري PC بال crédit، كاين اللي مسكين، زعما الله يسهل على الجميع. شوف واحد تنستريمي تنطلب. امتى بدينا الفلوس؟ بدينا الفلوس فاش انا تبانيت من Twitch ومشيت من Twitch لنيمو. فاش مشيت انا لنيمو، مع من نتلاقى في نيمو؟ غنتلاقى مع السي بلوس. السي بلوس اللهم بارك، ديك الساعة في نيمو راه كان تيضربوا اكثر من 20 مليون، راه كانوا الملايين déjà. ايش يقول لكم؟ انا دخلت الفلوس ولا الملايين ما عمركم كتحلموا بليهم. الدراري Free Fire راه كانوا تيضربوا الشراكة مع Free Fire بملايين الدولارات، اللي منهم السي بلوس، هيروشيما، شكون اخر، بسيكونيست هو كان في نيمو. كاينين دراري تبارك الله ضربوا الملايين والي وقت هي ما كان المليون مليون. هادو هما اللي دخلوا الفلوس والعاقه اللي بيهضر بصح. انا فاش دخلت النيمو كانت هي اول خلصه ليا غادي نتخلص اللي فايته المليون، اللي فايته ال1000 ولا كاع 1500 دولار. نيمو واحد ال plateforme اللي هو عربي تيستي العرب، وانا ديك الساعة كنت منهم، فهمتيني؟ ديك الساعة لقيت déjà فودكا وقيلا دخل عليا بشي شهرين ولا 3 شهور دخل. كاينين الدراري ديك الساعة déjà تيصوروا الملايين. الحقيقة تقال، الدراري Free Fire راه déjà كانوا تيضربوا الفلوس والشراكه، وزعما هذه هي الحقيقة بالرجوله. Kick حسن من نيمو ولكن الفلوس امتى بدات؟ بدات في العهد نيمو، في العهد سي بلوس والعهد ديال الدراري Free Fire وايت 444، وفهمتيني؟ الدراري ديال هيروشيما هما يقولوا لكم هاد الهضرة وهما دراري متواضعين. انا شفتهم زعما مؤخرا، زعما واخا ما بقاوش تيديروا في Free Fire، ولكن الدراري ضربوا الفلوس وهما يقولوا لكم هاد الهضرة هادي. mais بنادم متواضع ما تيبيش يقول لك انا درت وانا فعلت وجبت، واش فهمتيني؟ انا تيجيني دابا stream ولا بحال شي appel vidéo فيه تيك توك وكذا، وراه ما تنديرو stream دابا بحال داير شي appel vidéo. Stream هو بنادم تيطلق live وتيبدا تيدوي مع بنادم، تيلعب اللعاب، les jeux، تي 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 تيكون بعدا تيكون 50% gaming، 50% هضره، ماشي 50%، 20% هضره، 30% ال entertainment، واش فهمتيني؟ Stream تبدل، تطور. Mais الدراري stream ديال بصح امتى كان في المغرب؟ كان في 2020. ال golden era ديال stream في المغرب en règle générale هي 2020. الدراري اللي تفرجوا في Twitch ودازوا شوية النيمو، هذيك الحقبة كانت هي الحقبة ديال stream بدون منازع، بدون fucking منازع. وانا نقول لكم الصراحه، نقول لكم هي الحقيقه، انا ما تنكذبش عليكم ونبيع لك الاوهام، انا تنقول الحقيقة وراه ما كذبتش. الفلوس دخلت بسبب الدراري Free Fire، حيت كانوا تيديروا الشراكة مع غارينا ولا ما عرفتش داكشي وداكشي تاع حرق الحاضنه، اليوم سالبس اللون الاحمر، والفيديوهات اللي كانوا تيدير تيضربوا المليون. ما كنتيش ديك الساعة تجيب شي game خراوي وتفوت صعب Free Fire ولا فتي شي لعبه Free Fire المليون، تيضحك دير بحال هكا. باش نكونوا معاكم واقعيين، هادي هي الهضرة اللي خصو يقولها بنادم، ماشي انا ما قال لكمش بنادم الهضرة هاجي منافق كذاب. هادي الحقيقة الدراري بالرجوله، mais هادي فهمتيني، هادشي اللي كاين الدراري. Free Fire 20 نقدات شحال من واحد. Free Fire عباد الله داروا بها الديور. Free Fire راه بنادم دار بها المشاريع. انا تبان لك لعبه ما فيهاش graphisme، لعبه جات حطمت جميع التوقعات، ممكن يلعبها بنادم في اي تليفون. كانت هي نهضة العصر تاع بنادم عنده تليفون شاري ب 50 مليون، تجي انت عندك شي حبوير، فهمتيني؟ عندك شي Alcatel ولا عندك شي J1 Mini ولا عندك شي Ice وقاعد حداهم قصار، وديك اللعبة ما فيهاش ال graphisme. لعبه انا بيتي تلوتي تدور بلاصتك، tellement que graphisme ما عمرني شي لعبه تدور في بلاصتك، تيبقى تيدور، تسمع خش خبش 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 خبش، ولكن دار بها بنادم الفلوس. المهم هو الغايه، واش فهمت اش بنوصل لك؟ هنا تتبان لك الغايه، الغاية ديال اللعبه. والدراري اللي لعبوا Free Fire وماستريزا هو GG ليو. علاش؟ عطاتهم فرصة في الحياة وبداو فيها، حيت كي تجي عيب يقول انا بديت Free Fire، خاصك تفتخر وتهز راسك المعلم، وراه شرف ليك تبدا ب Free Fire. Free Fire راه جات راه نهضة في ال gaming ديال les jeux mobiles. راه جات عند بابجي هو دير لها طاق زباقه قاقا، ضربات عليها التقيتيقه تقطقات عليها الوقت. واش ماش بلاصتكم الدراري؟ انا تنعاود لكم بعض من المقتطفات ديال الماضي. ما عشري الفلوس، امتى بدات الفلوس، امتى بدات تخلص الملايين افني، وكان بنادم تخلص الملايين في تويتش، ايامات تويتش كانوا الدراري ديك الساعة تيجيو تيعطيو les subs. كاينين دراري تبارك الله مسك عليهم الوقت ولا باس عليهم، هو فانت ال gaming. حيت نقول لك واحد القضيه، انا ما يمكن لياش نشرح هذا العالم ال gaming الهرقاوي كاين في تيك توك ولا هرقاوي ما عرفتش شنو هو PC، واش فهمتيني؟ ما يمكنش، حيت هو تيبانوا ليه جوج les écrans قدام، mais واحد تيفهم ال gaming نقدر نتعمق معاه ونعاود ليه، فهمتيني؟ ماشي زعما تنحقر بنادم جاي من plateforme اخر، mais streaming اعمق من نقدر نشرحو لبنادم، فهمتيني؟ حيت دابا بنادم كي تيتصحابو راه درت شي hasard streaming، لا صاحبي لا، غلط. stream فيه اشكال وانواع، حيت stream باش بدا ب les jeux، بدا من تويتش البؤره، فهمتيني؟ البؤره. انا راه فاش بديت تلعب كنت نلعب Apex Legends، كنت نلعب Rainbow 6 Siege، كنتي تتلقى 90% ال gaming 10% الهضره. دابا تتلقى 10% ال gaming و90% الهضره، حيت وليتي مجبر عليك تتبع ال schéma ولا مجبر عليك تتبع tactique، حيت الا خرجتي انت من داك ال tactique تقدر تكون انت وعادي، فهمتيني؟ كاين كل واحد النوع تاع داكشي، كاينين التنوع ديال ال streamers وكل عزيز عليه stream. من حق اي واحد يكون عزيز عليه واحد الانسان تتفرج فيه، ومن حقك تختار اي واحد انت تيناسب لك الشخصية ديالك، بحيث سبحان الله العظيم فرق لنا الله العقوله، كل واحد واش من streamer عزيز عليه، فهمتيني؟ يعني تنامن بالاختلاف وتنامن بهذا الشيء هذا، ماشي تنقول شي حاجة باش نبدل شي حاجة في ال gaming، تنهضر هيك واحد قديم في ال gaming وتنهضر بالاقدميه ديال 7 سنين و8 سنين عندي في هذا ال domaine هذا، ما جيتش تنهضر من فراغ. طلع هضرت من فراغ، قول عليا اي لعبه بيتي، تقدر تكون عندك عليا نظره خايبة ما تتحملنيش، من حقك، ما بغيتش نقنعك، انا انسان زوين، ولكن الحاجة اللي هي vraie، انا بديت ال gaming من شحال هادي، تنقول لكم الحقيقة بالرجوله. وتا الدراري اللي بيبداو في هذا ال domaine الله يسهل عليكم و bon courage، والله يسخر لكم الامور الدراري، وامنوا براسكم وواحد النهار غتوصل. هادشي اللي كاين الدراري، وهادشي لا ديما كوكا، سمحوا لنا الدراري، غير حاجة جابت حاجه، حاجة جابت حاجه، تنقرا الشاط نجاوب الدراري على les messages ديالهم، وراكم تما الدراري، فهمتيني؟ راكم تما العزا وجيجي، قولوا جيجي رفاس. لا ماشي رفاس، هي تنهضر عشيري، انا ماشي رفاس ما والو، انا هي تنقول تندوي تنشرح للدراري، هادشي ماشي رفيس، هادي علاقة تجمعني مع الدراري ديالي، صريح معاهم ديما. انا streamer الساعة الاولى ديالي تنعطيها لهاد الشاط، حيت الشاط هو ال stream وال stream هو الشاط، فهمتيني؟ انا ما قريت لكش انا الشاط ديالك، لاش انت هنايا؟ لاش انت هنايا؟ راه جيت باش نقرا لك الشاط تاعك، باش نزهى معاك، نضحكوا انا وياك، فهمتيني؟ راكم تما الدراري، وكلشي يكتب مبروك للدري البارح اللي ربح اول واحد ب les points ديال la chaîne، هادشي ربح التليفون اللي القدر ديالو ما بين 2500 درهم 3000، قال لي البارح صيفط لي 2500 درهم، سميتو نو نيم جي، والعقوبة لشي واحد في la chaîne يربح PC. نتمناو شي واحد هكا يعطيني 900,000 في ال live يربح PC، اجي نعطيه لك بيجيه، والله تنجيب لك حتى للدار، اقسم بالله العظيم اول واحد، حيت عرفت عندكم les points مخبيهم. وال PC اللي غادي يربحوا لكم ان شاء الله Setup Gamer، غادي تربحوا ان شاء الله في الاخر ديال الشهر، اللي غادي نعزلوا واحد من الشاط اللي كان actif، كان تيكتب بزاف، كان تيحضر الستريمات كلشي، حتى هو غادي يربح setup مهدات من طرف Setup Game. حظ موفق لجميع الدراري، راه مستريمي، تنشوف الشاط، تنشوف السميات، تنشوف كلشي، والله يقدرنا على فعل الخير، وهذا الشيء اللي كاين، وهادشي هذا لا ديما كوكا، راكم عزاز العزاو. GG GG الدراري، شكرا لكم. Bro صبري ما كانش عندي معاك في الاول، ولكن مني وليت كنتفرج.